السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أبو ريان. حلقتنا النهاردة يا جماعة عشان نخش في الموضوع على طول ما نطولش عليكم. كنت اشتريت حمام جديد، كينج، حمام كينج، حمام تقيل. الحمام ده كنت شاريه ومن واحد يعني كان عارض على الفيس وكده، من بنها، حتة اسمها بنها. المهم، انا جبت الحمام، بصيت عليه، الحمام كان كويس، مش عارف ايه، بصيت على الزبله بتاعته في الكرتونه قبل ما اخده، لقيت برضو الزبله بتاعته كانت كويسه. تقريبا مع تغيير الجو الحمام كان حامل للمرض، الله اعلم، انا يعني مش هظلم حد. المهم انا جبت الحمام، في منه دخله كان عنده سالمونيلا وكان عنده كحه. ابتديت اشتغل عليه. هوريكم دلوقتي حالا، بس خليكم معايا كده اهوت. النتايه ديت نتايه كينج بلحي. هي مش المستوى الاستيراد ولا المستوى العالي، بس انا كنت جايبها لهدف معين، ان انا هستخدمها في الزق، وفي نفس الوقت برضه لو هطلع منها حمام ايه اكل، يعني حمام للاكل. تمام. هوريكم بس النتايه دي شكلها عامل ازاي. هي كانت جايه لي عماله بتكح، والاسهال بتاعها اخضر زيتي، والدنيا كانت بايظه. دقيقه واحده بس اوريها لكم كده اهوت، واقول لكم بعد كده احنا وصلنا لفين وعملنا ايه. حطيتها بره في عزاله اهي. هي العزاله بتاعتي اهي بره، انا حطيتها بره هنا اهو. واي حد يعني انصحه يبقى عنده عزاله كده بره. تمام. افتح لكم بس كده وانتوا معايا. هي النتايه دي، بصوا يا جماعه كده معايا. هي النتايه دي، شايفين الزبله عامله ازاي؟ انا اقرب لكم شويه الكاميرا اهي. شايف؟ شايف الزبله عامله ازاي؟ تمام. دي الزبله بتاعتها، والاكل بتاعها خفيف جدا، ما بتاكلش كتير. كويس كويس. هي النتايه دي، وكانت طبعا جايه بالكح، وكانت الموضوع معاها بايظ خالص، يعني عماله بتنهج وبالكح. يعني انتوا لو خدتوا بالكم دلوقتي الحمد لله ايه، الى حد ما الكحه راحت وايه، وبقها قفل، يعني بطلت تنهج والكلام ده كله. وواحده برضو احنا ايه، يعني واحده واحده احنا شغالين معاها. خليكم معايا دقيقه واحده. دقيقه واحده بس انزل كده عشان نرفعها فوق. ده معايا، ده سرنجه فيها ايه، فيها كبسوله انتينال، كبسوله انتينال وميه. تمام. انا حطيت الكبسوله جوه، فضيتها في قلب السرنجه، ورجيتها كويس، وحطيت عليها ميه مقدار 15 سنتي، مقدار 15 سنتي. مش عارف الكاميرا باينه معاك ولا لا، بس هحاول ان اقربها لكم كده اهيت. تمام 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 اهي، 15 سنتي ميه. تمام تمام. طيب، وبعدين يا عم شريف هنعمل ايه؟ بص يا كبير، دلوقتي انت لما تلاقي عندك نتايه عندها اسهال، عندها سالمونيلا، ما بتاكلش كويس، ما بتكلفش كويس، وارد ان هي يكون عندها مشكله في حاجه، بكتيريا في معدتها، الكلام ده كله. طيب في الوقت ده انت اول حاجه توقف فيتامينات حمام. يعني لو بتدي فيتامينات ولا حاجه للنتايه دي او للفرد ده او للمجموعه دي، وقف فيتامينات. طب اللقطه الثانيه بعد كده هنعمل ايه؟ اللقطه الثانيه هقول لك هنعمل ايه. اللقطه اللي بعديها على طول، اللقطه اللي بعديها على طول هنقوم ايه، واخدين بعضينا جايبين اول حاجه مطهر معوي. انا هديها مطهر معوي عشان انضف لها معدتها الاول، وانضف لها اللي جوه الاول، وابتدي بعد كده اشتغل بقى على النتايه. تمام تمام. طيب اول حاجه هندي انتينال 3 ايام في ميه، تزود تفتح الكبسوله، تحطها في سرنجه وتدي انتينال. طيب وبعد كده هريح الحمامه يوم، يوم او يومين بالكتير، يوم او يومين بالكتير، تديها ميه نضيفه بس. طب وبعد كده، بص يا سيدي، هتشتغل الانتينال، هتقلبه حاجه اسمها سيدوستين، سيدوستين. هتشتغل معاها سيدوستين 3 ايام، 3 ايام. وان شاء الله بعون الله ادينا شغالين مع دي وبنعالجها معاكم، وان شاء الله الزبله بتاعتها تظبط والدنيا ترجع زي تاني احسن من الاول. وهقول لكم برضو احنا ماشيين واحده واحده ايه اللي هنعمله. تمام. بس مبدئيا انا هقول لك دلوقتي، لما تلاقي النتايه عندك كده، هنشتغل اول حاجه انتينال، انتينال 3 ايام، بعد كده يوم او يومين راحه، بعد كده سيدوستين شراب، كل ده بشري، تشتغل عليها برضو 3 ايام او 4 ايام بالكتير قوي. وبعد كده هقول لك اذا لا قدر الله، لا قدر الله ما جابش معاها ايجابي، هقول لك الخطوه الجايه اللي بعد كده اللي ممكن نعملها هتبقى ايه. تمام. بس اهم حاجه في الفتره دي، وقف وقف اي حاجه بتديها ترفع مناعه، اي حاجه ترفع مناعه وقفها، ما تديش رافع مناعه دلوقتي، لان الحاجات دي لا قدر الله لما تدي رافع مناعه والفرد تعبان منك بيبتدي يقلب معاك عكسي. تمام تمام. طيب، دي اللي احنا الحاجه اللي حصلت عندي النهارده في السلاكه، او اللي انا شفتها مثلا، وحبيت ان انا اعرفها للناس عشان لو حد عنده مشكله في حاجه برضو ايه، يعني يبتدي يعرف يعالجها ازاي. تمام. وبرضو هوصل معاكم للاخر، هوصل معاكم للاخر اقول لكم احنا عملنا ايه والنتائج اتعالجت ازاي ووصلت لحد فين. لو حد عنده سؤال عن اي حاجه انا تحت امركم طبعا. انا كان عندي برضو فتره هنا دمعه العين كانت عامله لي مشكله، وبرضو اشتغلت عليها. تتراسايكلين على جراميسين على ديكساميثازون،
وكل ده اتحطيناه في قطاره وعملناه، ولو حد عنده مشكله يقول لي وانا هقول له علاجها ايه ان شاء الله يعني بفضل الله. احبكم في الله. واتمنى ان انا اكون عند حسن ظنكم، واتمنى ان انا اكون بقدم لكم محتوى كويس. ولو المحتوى عجبك يا ريت بعد اذنك تشاركه، تعمل له مشاركه عندك على اليوتيوب او عند على الفيسبوك، بحيث ان هو يوصل لاكبر عدد، يعني نقدر نوصل لاكبر عدد، نفيد الناس والناس تفيدنا، احنا نضيف لبعضينا، احنا بنكمل بعض. فاللي عنده استفسار يقوله، واللي عنده كومنت يحطه، انا ما عنديش اي مشكله في اي حاجه. ومعاكم مثلا اللي عايز نعمله حلقه عن اي حاجه، انا تحت امركم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.